في البيع والشراء إذا بعت أو اشتريت شيء قد يكون في هذه السلعة عيب لم ينتبه له المشتري ولم يعلم به، ولو كان يعرف بهذا العيب ما اشترى هذه السلعة أبدا. طيب إذا كنت كبائع أو كان البائع على علم بهذا العيب يجب عليك أن تبينه تبيان واضح لهذا المشتري، حتى ولو كان ذلك على حساب الصفقة ولو خسرت البيعة، وإلا تعتبر غشيت في البيع وارتكبت نوعا من أنواع الغش اللي تكلمت عنها في الحلقة الماضية، ودخلت في المحظور وأكل الحرام. ولكن انتظر، كبائع لهذه السلعة المعيوبة إذا لم تكن تعلم بهذا العيب واكتشفه المشتري بعد شرائه فما العمل؟ أنا بقول لك، بس خلك معي للأخير لأن هناك طلب سوف أطلبه منك. أنا المقداد السلمي وأشكرك على بقائك. طيب، اكتشف المشتري العيب الذي لم تكن تعلم به كبائع بعد فحصه وشرائه لهذا المنتج. هنا يوجد تشريع حكيم في ديننا الحنيف يقال له خيار العيب. الله أكبر، ما أجمل هذا الدين وما أدق تشريعاته. هل تعرف خيار العيب في البيع والشراء؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يحل لمسلم باع من أخيه بيعا وفيه عيب إلا بينه. انظر الآن إلى خلق النبي صلى الله عليه وسلم وهديه في كلامه وفعله. لما اشترى العداء بن خالد من النبي صلى الله عليه وسلم كتب له النبي كتابا فيه: هذا ما اشتراه العداء بن خالد بن هوذة من محمد رسول الله، اشترى منه عبدا أو أمة، لا داء ولا غائلة ولا خبثة، بيع المسلم من المسلم. قال العلماء: الداء ما كان في الخلق، والخبثة ما كان في الخلق، والغائلة سكوت البائع على ما يعلم من مكروه في البيع. طيب نعود لخيار العيب. إذا كان العيب في السلعة ظاهرا للمشتري وتم العقد وهو يعلم بالعيب فليس له خيار بعد ذلك لرد السلعة لهذا العيب نفسه. أما إذا تبين له العيب بعد الشراء فهنا له الحق في ردها لأجل هذا العيب، وهذا ما يسمى خيار العيب. ولكن لا يكون لازما عليه الرد، بل له الخيار: إما أن يرد الذي اشتراه ويأخذ الثمن الذي دفعه للبائع، وإما أن يبقي على ما اشتراه ويأخذ من البائع جزء من المبلغ الذي دفعه بقدر النقص الحاصل بسبب هذا العيب. فهمت ولا أعيد؟ عيد الفيديو. طيب أشرح لك. أنا قبل أيام اشتريت مجموعة كبيرة من أواني الطعام مستلزماتها، ولأني طلبتها بطريقة خاصة فقد صنعت خصيصا، وعند موعد استلامها وجدت أغلبها بها عيوب، فأصبح لدي الآن خيار العيب. فما الحل؟ تفاوضت مع المصنع بأن أقبل بهذا العيب مقابل تخفيض معين في السعر، وإما أن أرد كامل السلعة وعليه أن ينتجها من جديد. لكن تعال، في ناس تشغل مخها، يشتري سيارة مثلا وبعد ما يكتشف العيب يحاول بيعها، ربما يربح فيها أو يستخدمها كم يوم، يقول لك أحللها قبل أن أردها. حتى هذه لم يتركها العلماء، يقولون إذا تبين أنه رضي بالعيب بعدما علم به أو ما يدل على رضاه، سواء بعرض ما اشتراه للبيع أو استخدامه أو استغلاله أو التصرف فيه، هنا قد بطل لديه خيار العيب ولا يحق له أن يرد ما اشتراه. جميل جميل. طيب إذا اختلف البائع والمشتري ولا يوجد ما يثبت، البائع يقول: أنا بعت لك بدون عيب والعيب طرأ بعد ما اشتريت أنت. المشتري يقول: أنا اشتريت والعيب كان موجود سابقا. هنا يؤخذ بقول البائع ويطلب منه الحلف على ذلك. طيب أيضا هناك صورة مهمة يجب أن تعرفها، ممكن تكون مرت عليك أو ستمر، لا تقلق. بعض السلع يتبين فسادها بعد استخدامها واستعمالها. مثلا اشتريت بيض كسرته ووجدته فاسد، كيف ترجعه للبائع؟ ترجع له القشر مثلا ولا تسوي له فيه شكشوكة؟ هنا يجب على البائع أن يرد الثمن كاملا للمشتري وإن لم يتمكن من رد السلعة. هل صدف معك أن أصبحت مخيرا بخيار العيب؟ ترد السلعة ولا تبقيها؟ كيف تصرفت في هذا الموقف؟ أو كيف تصرف معك البائع؟ أتمنى أن تشاركني هذه القصة لأطمئن أن الأمة لا تزال بخير. ألقاكم على خير.